قبل قرون من ظهور تطبيقات الخرائط الرقمية التي تجعل جميع دول العالم بين أيدينا ونحن جالسون في منازلنا، كان العرب يهتدون بحركتهم في صحراء الجزيرة العربية الواسعة بالنجوم. وبعد ظهور الإسلام اعتمد الناس بشكل أساسي على العلماء ورسامي الخرائط من أجل تحديد شكل العالم. وكان الإدريسي من أشهر رسامي الخرائط، وينسب إليه ابتكار أول مجسم للكرة الأرضية في العالم، مثلما تنسب إليه أقدم الخرائط وجودا وبقاء. وبالرغم من ضياع مجسم الكرة الأرضية، لكن الخريطة بقيت وكانت مقلوبة رأسا على عقب. فما هو السر وراء رسمها مقلوبة؟ وهل تم فعلا تحديد مكان سد يأجوج ومأجوج عليها؟ من هو الإدريسي مؤسس علم الجغرافيا الحديثة؟ الإدريسي هو محمد بن عبد الله بن إدريس بن يحيى بن علي بن حمود الإدريسي الهاشمي القرشي، ويلقب بالشريف الإدريسي أو القرطبي أو الصقلي، كما يعرف أيضا بأبي الخرائط. ولد في مدينة سبتة عام 1100 وتوفى في صقلية عام 1165. وقد قامت وكالة ناسا الفضائية بإطلاق اسم الإدريسي بشكل غير رسمي على سلسلة جبال موجودة على سطح كوكب بلوتو، وذلك تكريما لاكتشافاته. رحلة رسم أول خريطة للعالم. طلب الملك روجر الثاني ملك صقلية مقابلة الإدريسي، وفي هذه المقابلة أجاب الإدريسي على العديد من تساؤلات الملك، وشرح العالم العربي للملك موقع الأرض في الفضاء مستخدما بيضة لتمثيل الأرض، فشبه الإدريسي الأرض بصفار البيضة، والبياض هو السماء والمجرات التي تحيط بالأرض. وقد أمر الملك روجر بإعطاء الإدريسي الكثير من المال حتى يتجول حول العالم ويقوم برسم خريطة كبيرة للعالم. وقد انتهى الإدريسي من العمل المكلف به من قبل الملك روجر عام 1154، ولم يسفر هذا العمل عن أول خريطة مفصلة للعالم فقط، بل هناك إنجازين مهمين. الأول هو صنع مجسم للكرة الأرضية من الفضة الخالصة محفور عليها خريطة العالم بما تحتويه من أنهار وبحار وجبال وبلدان، ولكن هذه الكرة الأرضية الفضية فقدت ولم يتبقى منها أي أثر، ويقال أن الثوار حطموها ونهبوها عند اقتحامهم لقصر روجر الثاني بعد وفاته. أما الإنجاز الثاني هو كتاب نزهة المشتاق في اختراق الآفاق أو كتاب روجر، وقد أمضى في تأليفه 15 عاما، وتضمن هذا الكتاب كل ما ذكره العلماء من معلومات عن الأرض، وأضاف إليها ما اكتسبه هو وما رآه ورصده في رحلاته واختباراته. وقد ظل هذا الكتاب مرجعا لعلماء أوروبا، ويحتوي هذا الكتاب على ما يزيد على 1000 خريطة. والإنجاز الأهم الذي قام به الإدريسي هو رسم أول خريطة دقيقة للعالم، واستخدم الإدريسي في عملها خطوط الطول والعرض، وقام بتقسيمها إلى 7 أقسام مدارية متساوية، ولكنه وضع الجنوب في أعلى الخريطة ووضع الشمال في الأسفل. ويقال أن تفسير ذلك يرجع إلى أن الأوروبيون قاموا بوضع أنفسهم في الشمال أو كما يفهم القمة، وأراد المسلمون أيضا وضع أنفسهم بالقمة على خرائطهم، لذلك قلبوها. ويقال أيضا أنهم في ذلك الزمن كانوا يعتبرون أن الجنوب يوجد في الأعلى، والله أعلم. ويوجد أيضا أمر غريب في هذه الخريطة مثير للجدل،
وهو أن قارة إفريقيا مرسومة بمساحة ضعف مساحتها الحالية، وهي تتوسط العالم، وهو الأمر المختلف تماما عما نجده في الخرائط الحديثة. ويعرض متحف القصبة بمدينة طنجة المغربية صورة مكبرة للخريطة التي رسمها الإدريسي، ولا يملك من يراها إلا أن يقف مذهولا لشدة روعتها ودقة تفاصيلها. هل تم تحديد مكان سد يأجوج ومأجوج على خريطة الإدريسي؟ بالنظر إلى خريطة الإدريسي نجد أن هناك سلسلة من الجبال التي تحيط بالأرض مثل الأسوار، حيث كانت تسمى تلك المنطقة الجبلية بجبال قاف، والتي تعتبر قريبة مما يسمى بأرض يأجوج ومأجوج. وهذه الجبال تحيط بالأرض من كافة أطرافها دون منافذ، وقد ذكرها سلام الترجمان على أنها جبال ملساء بيضاء دون نبات. وقد قام الإدريسي بتحديد مكان يأجوج ومأجوج على الخريطة خلف السلسلة الجبلية التي هي شمال البلغار، وهي تعرف حاليا بجبال القوقاز. وفي النهاية نحن لا ندري حقيقة ما نملك بين أيدينا من إرث علمي لهذا العالم المسلم، والله أعلم. دمتم في أمان الله ورعايته، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.